ولا احلى من الرقص مع ارملتي. ترقص منيح. وين تعلمت الرقص؟ انتبه عم تدعس قفطاني. ولك الشيء. Franchement. شو بك؟ انا يعني حلو الليالي الفرح والطرب. طبعا، بس دخلك انا شايفتك سابقا. قولتك يمكن بحفلة بال مسكي، أنا دايما بتنكر هيك حفلة بال مسكي. يمكن صار دمك خفيف. انتوا تلتقوا سوا؟ مش أخاف من دماتي. حلو معلش ما شيء. تسلم. مين علمها للست ريما الرقص دخلك؟ نحن. صحيح صحيح صحيح. بدك تعرف. اهلين، كيف الحال؟ يا اهلا وسهلا، نحن بالاكثر. يا اهلين، يا اهلا وسهلا، شو هالخطوه الحلوة. اهلين اهلين، جيتوا بوقتكم، كنت بدي تلفنكم. مصلحة بخصوص العشاء عند ريما. ولا شو تتلفني؟ ما صار هالعشاء روتين الاسبوع. وانا من جهتي كل يوم مثل هاليوم بالجمعة ما بعطل هم لا غدا ولا عشاء. ايه تضل معدتك مرتاحة لعشية. انا هيك كمان. دخلكم عزمتكم على مسرحية بكرة، الحاجزة 10 مقاعد. يعني بكرة كمان العشاء برا. قولي شيء طبيعي، ما رح تخلينا نرجع على البيت بلا عشاء. مظبوط. اكيد اكيد. ولو رحنا مع الشيء ما معقولة تتركنا بلا كيك. كمان ما بكفيش فوق مصيبتنا جايين فايتين عم يضحكوا. Bonjour. Bonjour. Bonjour كمان. كمان bonjour. كيف كيف؟ اهلا وسهلا. Soyez les bienvenus. جيت تعملوا ال après-midi عند صديقتكم ريما، ما هيك؟ بكي شي demoiselle ريما؟ شو ما عرفتوا انها صارت على الحديدة بيظهر؟ على الحديدة؟ شو يعني على الحديدة؟ صحيح، شو يعني على الحديدة؟ ايه شو يعني على الحديدة؟